السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله نعملوا بارتي الثانيه التمرين 4. من بعد ما كنا ديمونطرينا بان دي اش كا ال كتساوي هذه العلاقه. دابا ندوزو السؤال الثاني. قال لك اون ديدوير لا فورمule de la distance interréticulaire pour chacun des réseaux de Bravais suivants. A. Réseau cubique simple de paramètres A. B. Réseau cubique orthorhombique عفوا de paramètres ABC. 3. réseau hexagonal de paramètres AC. هنا قلت لكم ضروري يعني لي بارامتر كل ستركتور خصنا نكونوا حافظينهم. دابا مثلا الكيوبيك عنده A كتساوي B كتساوي C و ألفا كتساوي غاما كتساوي ألفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجة. شو صرا واحد أستيس هنايا. شو هنا عطالك دو باغامتر A، واخا هما لي باغامتر قلنا كاينين اولا لي كاركتير ديال الريزو دو برافي كاينين 6 ا و بي و سي و الفا و بيتا و غاما. هو قال لك غير يعني عندك انت عندك كتساوي بي كتساوي سي و الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجه. هنايا قال لك و بي و سي، يعني هنايا غنعرف بان ما كتساويش بي ما كتساويش سي ياك. هنايا عطاني و سي، هنا غنعرف بان كتساوي بي ديفيرون دو سي. المهم الصراحه هذه ما خداماش بزاف، ما يعني تغامر وصافي، يعني صدقات ما صدقاتش ماشي احسن. يعني الحل الوحيد هو لي بارامتر خصك تكون حافظهم، العلاقه ما بين لي بارامتر خصك تكون حافظها. يعني ديك الجدول د لي ريزو دو برافي اللي حطينا فيه يعني 7 ديال لي سيستيم كريستالين اللي كنا شفنا، هذيك خصهم لي بارامتر ديالهم يكونوا محفوظين كل واحد. دونك نبداو ب جوج واحد A réseau cubique simple de paramètres A. Cubique simple de paramètres A. Donc doucement cubique ديالنا كيوبيك سامبل، يعني لي موتيف كاينين في لي سومي دونك هذه عندنا مايل بريميتيف. لي زيليمون المايل بريميتيف، يعني شنو هي؟ قلنا المايل بريميتيف هي اصغر مايل كاينه في الغيزو واللي محدده، يعني فورمي باغ دي 3 فيكتور A و B و C. دونك عندنا هادي A، هادي B، هادي C، وهذا معلم او اكس او y او z. او اكس او y او z ياك. دونك عندنا
المتجهات د الباز بريميتيف هما ا و بي و سي. عندنا ا شنو كتساوي ا وكتساوي ا عفوا هنايا المنظر هي ا او اكس. بي كتساوي ا او ايكغيك. سي كتساوي ا او زد. علاش عملت ا حيتاش قلنا عندنا لي بارامتر ديال الكوبيك كتساوي بي كتساوي سي و الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجة. دونك كتساوي بي كتساوي سي حطيت هنا ياك. دابا قلنا دي اش كا ال عندنا دي اش كا ال كتساوي لنا في دو مايل على المنظر ديال اش بي فيكتوريال سي بلس كا سي فيكتوريال سي فيكتوريال ا بلس ال ا فيكتوريال بي غنمشيو نحسبو في دو لا مايل. عندنا العلاقة في د لا مايل كتساوي لنا ا سكالير بي فيكتوريال سي. دونك هادي كتساوي لنا تقدر تعمل ماتريس تقدر تخدم كل حاجة بوحدها سكالير بوحدو و فيكتوريال بوحدو. ملي كتبقى طريقة الخدمة ها هي ا او اكس يعني في او اكس 0 في ايكغيك ياك. هادي بي عندها هي او ايكغيك يعني 0 فيكتوريال سي او زد 0 دونك شني كتساوي نحط 0 دونك نحسبو البرودوي فيكتوريال تيني هادي في هادي هادي في هادي ناقص هادي في هادي او كاري. الثانية كنبدا بالموا حط الموا هي الاولى هادي في هادي ناقص هادي في هادي وهنايا جاتنا كتحط الموا هادي في هادي ناقص هادي في هادي هنايا 0 في 0 و 0 تلتة هادي في هادي ناقص هادي في هادي 0. دونك شنو هي هادي سكالير هادي بلس زائد هادي زائد هادي في هادي زائد هادي في هادي برودوي سكالير كتساوي لنا أس 3 ياك. دابا نمشيو نحسبو هادو لي برودوي فيكتوريال. نبدا بي فيكتوريال سي شنو كتساوي بي قلنا 0 فيكتوريال سي 0 شنو كتساوي هادي هادي في هادي ناقص هادي في هادي او كاري. الثانية نحط الموا عاد نمشي هادي غتجي لنا 0 في غتجي 0 هادي في هادي 0. نمشي نحسب هادي سي فيكتوريال شنو كتساوي سي 0 فيكتوريال 0 كتساوي قلنا هادي في هادي مون هادي في هادي 0 هادي في هادي مون هادي في الثانية نحط الموان الأولى هادي في هادي موان هادي في هادي مع الموان اللي برا هي البلوس هي و كاري تلتة هادي في هادي ناقص هادي في هادي. هاي نمشي نحسبو نحسبو هنا فيكتوريال بي كتساوي هي 0 فيكتوريال بي هي 0 كتساوي هادي في هادي مون هادي في هادي 0. الثانية هادي
الأولى قلنا هادي في هادي موان هادي في هادي، الثانية نحط الموان في هادي موان هادي في هادي زيرو، الثالثة هادي في هادي موان هادي في هادي، يا أ أس 2. دابا نمشيو نعوضو في دي اش كا ال. دي اش كا ال كتساوي لنا أ أس 3 منضرب اد اش منضرب اش بي فيكتوريال سي. بي فيكتوريال سي هي أ أو كاري أو إكس بلس كا سي فيكتوريال أ. سي فيكتوريال أ شنو عندنا هنا؟ بي فيكتوريال سي ها هي سي فيكتوريال أ ها هي شنو كتساوي؟ هي كا أ أو كاري أو إيكغيك ياك بلس ال أ فيكتوريال بي. أ فيكتوريال بي هي هادي أ أو كاري أو زد ياك. هادي شنو كتساوي؟ دي اش كا ال كتساوي لنا هنا نعملو ب أ أو كاري، وهنايا نعملو ب أ هنايا ب أ أو كاري نخرجوها على برا باش نختزلوها مع هاد أ أس 3 ياك. والمنظم نعملو الغاسين هادي أو كاري بلس هادي أو كاري بلس هادي أو كاري. دونك قلنا هي أ أو كاري فوا أ على هادي نعملو نخرجو على برا المنظم، هي المنظم ديال تجيلي المنظم ديال أ أو كاري هي أ أو كاري ياك، في المنظم ديال اش او اكس بلس كا او إيكغيك بلس ال او زد. دونك هادي مشات مع هادي، والمنظم هو الغاسين هادي أو كاري زائد هادي أو كاري زائد هادي أو كاري. دونك شنو كيعطيني؟ دي اش كا ال في الحالة ديال كوبيك سامبل دو باغامتر أ هي أ على الغاسين ديال اش أو كاري بلس اش كا أو كاري بلس ال أو كاري. دونك حنا حسبنا دي اش كا ال بالنسبة للغيزو كوبيك سامبل دو باغامتر أ. دابا ندوزو ل بي. بي شنو فيها؟ réseau orthorhombique de paramètres ABC. B réseau orthorhombique de paramètres ABC. دونك كيف ما كنعرفوا لي بارامتر ديال الريزو اورثورhombique هما عندنا A différent de B différent de C الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجة ياك. دونك قلنا دي اش كا ال هي هادي
غنمشيو نحسبو في دولا مايل بوحدها، غنحسبو هادو بوحدهم، فالاخر نجمعو كلشي. دونك نعرفو لي زيليمون دو لا باز بريميتيف. عندنا ا كتساوي ا او اكس، بي كتساوي بي او ايكغيك، سي كتساوي سي او زد. ياك يعني واضحين بلا ما نرسموهم. ها الغيزو اورتوغومبيك، ياك ها كيف ما عملنا قبيله وصافي، ماشي كيشبان الكوبيك. هي لي زاغيط ماشي فحال ماشي متساويين. دونك كنحسبو في كتساوي لنا قلنا سكالير بي فيكتوريال سي، ياك هي زيرو زيرو سكالير بي هي زيرو بي زيرو فيكتوريال سي زيرو زيرو سي كتساوي لنا زيرو زيرو سكالير هادي بي سي بي فوا سي موان زيرو، هادي فهادي موان هادي فهادي، هنا الموان غتجيو يتلاقاو هنا زيرو، هادي فهادي زيرو. دونك كتساوي لنا عفوا هذا برودوي سكالير يعطيني سكالير، يعني ا بي سي سي. في لا مايل كتساوي لنا ا بي سي فوا بي فوا سي. دابا نمشيو نحسبو هادو لي برودوي فيكتوريال بي فيكتوريال سي و سي فيكتوريال وساعة نحطوهم ديريكت في العام. دونك عندنا بي فيكتوريال سي كتساوي زيرو بي زيرو فيكتوريال زيرو زيرو سي كتساوي هادي فهادي مون هادي فهادي بي سي، هادي فهادي مون هادي فهادي هما برا زيرو. موراها نمشيو نحسبو سي فيكتوريال كيساوي زيرو زيرو سي فيكتوريال زيرو زيرو كتساوي هادي فهادي مون هادي فهادي زيرو، هادي فهادي مون هادي فهادي مع المون اللي برا هي سي، هادي فهادي مون هادي فهادي كيبانش لينا شي صافي، هادي فهادي مون هادي فهادي زيرو. نحسبو بقا بي فيكتوريال بي كيساوي زيرو زيرو فيكتوريال زيرو بي زيرو كتساوي هادي فهادي هادي فهادي مون هادي فهادي زيرو، هادي فهادي مون هادي فهادي زيرو، هادي فهادي مون هادي فهادي هي بي. دابا نمشيو نعوضو هادشي في العلاقة ديال دي اش كا ال. دونك دي اش كا ال كتساوي في دو لا ماي هي بي سي منظم ديال اش بي فيكتوريال سي هي بي فيكتوريال سي هي بي سي او اكس بلس اش مورا هكا سي فيكتوريال سي فيكتوريال هي سي او ايكغيك بلس ال فيكتوريال بي هي بي او زي. ياك شنو نعملو هنايا باش ما نخليوش هادي هنايا ونبسطو هاد المقام شويه قبل ما نعملو الغسيل. دونك كنعملو هنا
بأ بي سي، نعملو هنا بأ بي سي وهنايا بأ بي سي. دونك دي اش كا ال، دي اش كا ال كتساوي ا بي سي المنظم، هاهي ا بي سي انا عملت بها وخرجتها، والمنظم ديالها هي نيسا. شنو يبقى لي هنايا؟ غتبقى لي اش على انا بي سي، اش على ياك او اكس. علاش؟ ها حنا نشر هادي هنايا، نمشي ا مع ا غتبقى لنا بي سي بلوس ك على ا ك على بي او ايكغيك بلوس ال على سي او زين. دونك دي اش كا ال كتساوي لنا، مشات هادي مع هادي، واحد على الغاسين هادي او كاري زائد هادي او كاري زائد هادي او كاري، اش على ا الكل او كاري بلوس ك على بي الكل او كاري بلوس ال على سي الكل او كاري. دونك هادي بالنسبة للأورثوغونبيك، هادي هي دي اش كا ال ديالو. دابا غنمشيو C. Réseau hexagonal de paramètres A et C. Réseau hexagonal de paramètres on a A et C. Hexagonal de paramètres A et C. دونك كيف ما كنعرفو هنا كيبان يعني ضروري خصك كتبان الحفاظه ديال ديك لي بارامتر، ما يمكنش تخدم بلا ما تكون عارفو. دونك قلنا الاكزاغونال عنده ا كتساوي بي ديفيرون دو سي، و الفا كتساوي بيتا كتساوي 90 درجة، و غاما كتساوي لنا 120. و واحد الحاجة أخرى اللي كاينة مهمة قلنا هما هادي غاما ما بين الفا بيتا، غاما ما بين ا و بي، الفا ما بين بي و سي، وهادي و بيتا ما بين ا و سي. ما علينا نحطو لي بارامتر ديالنا، ا كتساوي بي ديفيرون دو سي، و الفا كتساوي بيتا ديفيرون كتساوي 90 درجة، غاما كتساوي لنا 120. ياك ها الاكزاغونال حنا نديو غير لا باز ديالو نمثلو فيها المتجهات اللي عندنا الباس اورتونورمي ديريكت او اكس او اكس او ايكغيك او زد، و الباس بريميتيف ديالنا ا بي سي. دونك قلنا نديو غير كيفاش حنا نرسمو هنايا لا باس كيفاش عاملة. الاكزاغونال هي القاعدة ديالو. دونك عندي هادي او اكس هادي بي
هادي بي او اكس او ايكغيك عمودية على او اكس باس اورتونورمي ديريكت. هادي ماشي اورتونورمي ديريكت، هادي او ايكغيك و سي هي اللي خارجة طالعة فوق. سي بلا ما نبدلو سي عفوا ماشي سي، هي اصلا هما ماشي مع بعضهم. او زد. دابا نشوفو نعرفو لاباز بريميتيف ديالنا شنو كتساوي. هي و اكس، ها هي ماشي مع بعضهم، يعني و سي عندنا ماشي مع او اكس و سي مع او زد، ما عندناش فيهم مشكل. دونك كتساوي لنا و اكس، سي كتساوي لنا سي او زد. دونك بي بقاتنا بي هادي شنو كتساوي. نعملو الاسقاطات على او اكس او ايكغيك وعلى او زد. على او زد زيرو، بقالنا عندها الاسقاط على او اكس او ايكغيك. واخا ها هي على او اكس ياك، ها هي على او ايكغيك. استغفر الله. دونك حنايا عندنا قلنا الزاوية اللي ما بين و بي هي ما بين و بي هي الزاوية اللي ما بين و بي هي غاما. غاما كتساوي لنا 120 درجة. شي كولور اخر 120 درجة. دونك هذه كاملة 120 درجة هي جوج بي على جوج بي 360 على 3 هي 120 ياك. دونك هادي عندنا زاوية قائمة اللي هي 90 درجة. شحال بقاتنا هنايا؟ بي على 6 اللي هي 30. هنا بي على 6 واخا هنا بي على 6. دونك هنا شحال بقاتنا؟ حتى هادي زاوية قائمة هادي كاملة، هادي بقاتنا 60 درجة اللي هي بي على 3. بي على 3 هادي 90. دونك 90 زائد 60 هي 150، بقاتنا 180. هادي هي بي على 6 بحال هادي. دونك نعملو لا بروجيكسيون. بي كتساوي لنا موان ياك سينوس بي على 6، حيتاش هذا المقابل لهاد الزاوية هادي ياك. والموان حيتاش او اكس مشاهدة هادي او اكس ياك، بلس بلس كوسينوس. هذا هو هذا يعني كوسينوس ديال بي على 6. دونك بي دونك لا باز بريميتيف نعرفو هنايا عندنا كتساوي او اكس. بي كتساوي السينوس ديال بي على 6 هي 1 على 2 ناقص 1 على 2 او اكس بلس الكوسينوس ديال بي على 6 هي جذر 3 على 2 يعني جذر 3 على 2 او ايكغيك دو زيرو او زد. سي كتساوي لنا سي او اكس سي او زد عفوا سي او زد. دونك صافي دابا غنمشيو نحسبو غنبسطو صافي غنمشيو نحسبو في لا مايل وهذا 3 ديال لي برودوي فيكتوريال ونعاودو في دي اش كا ال وصافي. وحنا حسبنا دي اش كا ال ديالنا. دونك في كتساوي لنا سكالير بي فيكتوريال سي
ياك شنو كتجي لنا؟ نجي هنا قلنا هي زيرو زيرو بي فيكتوريال سي بي ناقص على جوج مع او اكس جذر جذر 3 على جوج مع او يكريك زيرو فيكتوريال زيرو زيرو سي. دونك شنو كيساوي زيرو زيرو سكالر هادي في هادي من هادي في هادي سي جذر 3 على جوج الثانية هادي في هادي من هادي في هادي مع واحد موان برا عطينا سي على جوج ياك الموان دو برودوي فيكتوريال طبعا عطيني واحد سكالر هذا في هذا زائد هذا في هذا زائد هذا في هذا عطيني او كاري سي جذر 3 على جوج. دونك هادي في دو لاميل. دابا غنمشيو نحسبو ديك لي تخوا برودوي فيكتوريال. دونك عندنا بي فيكتوريال سي شنو كيتساوي؟ دونك بي ناقص على جوج ناقص على جوج جذر 3 على جوج زيرو فيكتوريال سي زيرو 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 سي كتساوي هي ديجا حسبناها حنايا هي هادي هي سي جذر 3 على جوج او اكس اولا خليوها هايله خليوها واقفه احسن سي جذر 3 على جوج بلس هنايا سي على جوج زيرو. دابا نحسبو هادي نحسبو سي فيكتوريال كتساوي زيرو زيرو سي فيكتوريال زيرو زيرو كتساوي نعطي هادي فيكتوريال زيرو سي زيرو. دابا فيكتوريال بي شنو كيساوي زيرو زيرو فيكتوريال بي ناقص على جوج جذر 3 على جوج زيرو كتساوي. دونك السطر الاول هادي في هادي من هادي في هادي زيرو السطر الثاني ماشي هادي في هادي من هادي في هادي زيرو السطر الثاني هادي في هادي من هادي في هادي زيرو السطر الثالث هادي في هادي من هادي في هادي هي او كاري جذر 3 على جوج او كاري جذر 3 على جوج. دونك نعوضو هادشي هذا نخليوه قدامنا نعوضو في العلاقة دي اش كا ال دي اش كا ال كتساوي في دو لاميل هاهي في دو لاميل هي هادي او كاري سي جذر 3 على جوج المنظم ديال اش المنظم ديال اش بي فيكتوريال سي اش بي فيكتوريال سي اش بي فيكتوريال سي خرجتنا هي هادي. دونك اش فتح قوس سي غاسين 3 على جوج او اكس بلس سي على جوج او ايكغيك بلس
كا سكالير سي فيكتوريال أ. سي فيكتوريال أ هي هادي، يعني هي أ سي أو إيكغيك بلوس ال أ فيكتوريال بي. أ فيكتوريال بي هي هادي أ أو كاري جذر 3 على جوج أو زد. أ أو كاري جذر 3 على جوج أو زد. دونك هنايا نجمعو او اكس مع او اكس، او ايكغيك مع او ايكغيك، او زد مع او زد. دي اش كا ال كتساوي ا او كاري سي جذر 3 على زد. المهم كيبقى التبسيط وصافي. اذا وصلتي لهنايا صافي راك حليتي، يعني خرجتي التمرين ديالك. اش ا سي جذر 3 على جوج. حاولوا يعني تخدموا دي اش كا ان لي غيزو اخرين اذا كان عندكم الوقت. او اكس بلس، دونك هنا او ايكغيك و او ايكغيك غنعمل دقه وحده. اش ا سي على جوج بلس كا ا سي او ايكغيك بلس ال ا او كاري جذر 3 على جوج او زد. صافي غادي نخليها كيف ما هي ونحسب المنظم وصافي. دي اش كا ال كيساوي ا او كاري سي جذر 3 على جوج على غاسين كاري ديال هادشي او كاري اش ا سي جذر 3 على جوج الكل او كاري بلس هادشي او كاري اش ا سي على جوج بلس كا ا سي الكل او كاري بلس هادشي او كاري ال ا او كاري جذر 3 على جوج الكل او كاري. دونك هادي هي دي اش كا ال ديال الاكزاغونال. والسلام عليكم.